فدوة اخوك من كربلاء، اريد مسيرة حباب. صارت تدلل وعلى راسي انت وكل اهل كربلاء. تعال خلينا نشوف مسيرتك، هل راح تكون افضل من اللاعب جيرو ام لا؟ شباب، اللي يحب اسوي له مسيرة يسوي لنا لايك ومتابعة و5 اكسبلور ويكتب اسمه بالتعليقات. يلا تعال خلينا نشوف مسيرتك، هل راح تكون افضل من اللاعب جيرو ام لا؟ جاك عرض حلو، دينامو زغرب الكرواتي. هالايام جاي يعطونا دينامو زغرب، يعني ما يعطونا ذاك النادي الامريكي اللي ما اعرف شنو اسمه اصلا. نروح لبرونتفورد الانجليزي. جاك عرضين، فالنسيا ومونبليه. خل نروح للدوري الفرنسي. 22 سنة ولا عرض. 24 سنة، جاك عرضين، كلوب بروج البلجيكي. لا، خلينا لوتن تاون. لا، نظل بمونبليه الفرنسي. لا لا، اكيد راح نظل بمونبليه. عرض ممتاز، عمرك 30 سنة، جاك النادي الامريكي. خل نروح الموناكو، خلينا ننتقل لموناكو. منو عندك؟ لا، روسي مثل لباخ وما اعرف الثاني. يوفي، حلو حلو، جاك عرض ممتاز لكن متأخر. عرض اليوفي متأخر جدا. راح تعتزل ويا اليوفي وراح تدرب يوفي. خلينا نروح ندرب يوفنتوس. كم مباراة لعبت؟ 598 مباراة، ممتاز. كم assist انت عندك كمهاجم؟ 87 assist، قليل لكن ممتاز. 187 هدف فقط، جدا قليل. 116 بطاقة صفراء، 11 بطاقة حمراء، يا ساتر، مشاكس مبين. 2 دوري اكيد مع يوفنتوس، 0 ابطال، كاس عالم 0، وكرة ذهبية 0. مسيرة متواضعة جدا جدا جدا، حتى اللاعب جيرو ما قدرت تعبره للأسف. فشباب، اللي يحب اسوي له مسيرة لايك ومتابعة و5 اكسبلور، يكتب اسمه بالتعليقات.